واضح في اللغة العربية للسنة الرابعة ابتدائي الوحدة الأولى. إذا اليوم عندنا الأسبوع الثالث حول الظواهر اللغوية والتطبيقات الكتابية. إذا نبدأ في الصفحة 20 في درس الإملاء: التاء المبسوطة والتاء المربوطة. إذا ألاحظ وأكتشف، أقرأ النص وأضع خطا تحت الكلمة المتضمنة لتاء مربوطة، وأحيط بالكلمة المتضمنة لتاء مبسوطة. إذا الكلمة الأولى وفرت، إذا غنسبقوا من الكلمات اللي متضمنة بتاء مبسوطة غادي نديرو عليها دائرة. إذا وفرت، ساعات تاء تنتهي بتاء مبسوطة، الأوقات، غيرهم عاقدين، الساحات إذا تنتهي بتاء مبسوطة، حلقات، محكيات، تنوعت، تعالت، تشجيعت. إذن هذه هي الكلمات التي تحتوي على أو تتضمن تاء مبسوطة. نسطر على التاء المربوطة. إذن الحياة، الراحة، هذه الكلمات تحتوي على تاء مربوطة وتنتهي بتاء مربوطة. رواة. إذن هذه الكلمات التي سطرنا عليها بالأخضر هي كلمات تتضمن تاء مربوطة. إذن ننتقل إلى التحليل. السؤال الأول: كيف كتبت التاء في آخر هذه الأفعال؟ وفرت، تنوعت، تعالت. كتبت مبسوطة. ثانيا: كيف كتبت في آخر هذه الكلمات؟ ساعات، ساحات. إذن كتبت كذلك مبسوطة. ما نوع هذه الجموع؟ إذن هي جموع مؤنث سالم. ثالثا: كيف كتبت في آخر هذه الأسماء؟ صوت، وأصوات، وبيت، وبيوت. إذن هنا كتبت كذلك مبسوطة. ما الحركة التي تسبقها؟ السكون. إذن تسبقها حركة السكون. إذن هنا لاحظوا كنبنيو الدرس. دابا شفنا ثلاثة الحالات. متى تكتب التاء مربوطة؟ أتأمل الكلمات ثم أجيب: الحياة. إذن عندما، إذن تكتب مربوطة عندما يصح الوقوف عليها هاء. باش كنقدروا نوقفوا عليها هاء، وزائد أنها مفتوحة قبلها فتح ولا ألف. دابا هنا قبلها فتح، هنا قبلها ألف. إذن وقبلها فتح أو ألف. إذن هذه الشروط اللي كتخلينا ننطقوا هذه الكلمات بتاء مربوطة. ما نوع هذه الكلمات؟ إذن وهل تكتب التاء مربوطة في الأفعال؟ إذن نوع هذه الكلمات هي مؤنثة. لا تكتب التاء مربوطة في الأفعال. لا تكتب التاء مربوطة في الأفعال. لا تكتب التاء مربوطة في الأفعال. إذن نستنتج: تكتب التاء مبسوطة. إذا فوقاش كنكتبوا التاء مبسوطة؟ في آخر الأفعال، جميع الأفعال، وجمع المؤنث السالم، وفي الاسم إذا سبقها سكون. إذا جيد، هذه هي القاعدة ديال التاء المبسوطة. أما بالنسبة للتاء المربوطة فتكتب مربوطة في آخر الأسماء إذا أمكن وصح الوقوف عليها بها. مثال: حضارة، حضارة. وزائد خص تكون عندنا هنا ألف أو لا فتح، بحال دابا عندنا هنا فتح، ما خصش يكون عندنا سكون. إذن هذه القاعدة جيدة. أنا يعني شحال من كتاب شت، يعني من الكتب ديال السنة الرابعة، عندي 5 ديال الكتب كنشوف القواعد. إذن هذه أحسن قاعدة شتها هي هذه في هذا الكتاب، يعني قاعدة مضبوطة ومتقونة. إذن أطبق: أنصت جيدا لما يمليه علي أستاذي وأكمل بالتاء المناسبة. إذن عرفت، هنا عندنا هذا فعل. إذن الفعل مادام هو فعل، إذن التاء تكتب مبسوطة. بلادنا مظاهر حية. إذن هذه الكلمة
لماذا غنكتبوها مربوطة؟ لأن يصح الوقوف عليها هاء حية زائد مفتوحة ما قبل التاء. تنوعت تاء مبسوطة، لماذا؟ لأنه فعل أساليبها في التعبير المسرحي. فالرواة الرواه، إذن يصح الوقوف عليها هاء وقبلها ألف. الرواة. تتحلق حولهم جماعات، جماعات جمع مؤنث سالم. من الناس في صمت، كلمة يسبقها سكون، يسبقها سكون، التاء يسبقها سكون، إذن تكتب مبسوطة. وقد اشتاقت، فعل، بما أنه فعل تكتب مبسوطة. آذانهم للمزيد من الحكايات، إذن التاء مبسوطة لأنه جمع مؤنث سالم. لتتعالى الضحكات، إذن تاء مبسوطة. والهتافات تاء مبسوطة لأنها جموع المؤنث السالم. إذن ننتقل إلى الصفحة الموالية في الصفحة 21 وموضوع جديد: التراكيب، عناصر الجملة الإسمية والمبتدأ والخبر. إذن سبق أن تطرقنا في حصة سابقة لعناصر الجملة الفعلية، الفعل والفاعل. إذن اليوم غادي نشوف عناصر الجملة الإسمية. ألاحظ وأكتشف، أقرأ الفقرة الآتية ثم أحدد جملها الإسمية. إذن الجمل الإسمية غادي نحاول نلونها. الحكواتي سارد، إذن هذه جملة إسمية. لماذا؟ لأنها تبتدئ بالاسم. وما هي علامة الاسم؟ الاسم هو الذي يكون معرفا بأل، الاسم هو الذي يكون مجرورا، الاسم هو الذي يكون منونا. هذه هي علامة الاسم. والمداح مستأثر، إذن هذا اسم. المداح اسم. لماذا اسم؟ لأنه معرف بأل. مستأثر لماذا اسم؟ لأنه منون. الجمهور منصت، كذلك هذه الجملة اسمية. هذا اسم وهذا اسم. ننتقل إلى السؤال الثاني. ثانيا، ألاحظ الجمل المكتوبة بخط بارز وأجيب: ما نوع الكلمة التي تبتدئ بها الجمل؟ إذن اسم. وحنا تكلمنا عن علامات الاسم. ماذا نسميها؟ مبتدأ. إذن الجملة الإسمية تبتدئ بالمبتدأ. وماذا نسمي العنصر الأول؟ هو المبتدأ. إذن ماذا نسميها؟ ربما يقصدون الجملة. إذن جملة إسمية، يقصدون الجملة. وماذا نسمي العنصر الأول؟ المبتدأ، لأن تبتدئ به الجملة الإسمية. أدرج الجملة: الحكواتي سارد في الجدول. الحكواتي سارد. إذن العنصر الأول هو الحكواتي. علامته الإعرابية، ما هي العلامة الإعرابية؟ هي آخر حركة في الكلمة. إذن هنا عندنا الضمة. إذن العلامة الإعرابية مهمة في الإعراب، وهي في هذه الحالة هي الضمة. العنصر الثاني سارد. إذن هذه الكلمة مضمومة كذلك، علامتها الإعرابية الضمة. أحذف العنصر الثاني. هل القول تام ومفيد؟ ماذا نعني بحذف العنصر الثاني؟ يعني أننا نحذف الحكواتي ونقول سارد. هل يتم المعنى؟ هل الكلام مفيد؟ بطبيعة الحال غير مفيد، لأن العنصر الأول مهم. ماذا استنتج؟ ماذا يسمى هذا العنصر؟ إذن يسمى المبتدأ. أحذف العنصر الأول وألاحظ ماذا حصلت على إذا ما حصلت على قول مفيد وتام. عفوا، هنا نحذف العنصر الثاني. إذن أحذف العنصر الثاني يعني نحذف سارد. إذن الحكواتي. إذن الحكواتي. إذن ماذا استنتج؟ استنتج أن الكلام غير مفيد، وإذا حذفنا إذن هذا العنصر يسمى المبتدأ. أحذف العنصر الأول. دابا نحذف الحكواتي سارد وألاحظ، فالكلام غير مفيد وغير تام. ماذا استنتج؟ أن الخبر مهم في الجملة
لكي يتم المعنى. أحدد العلامة الإعرابية لكل من المبتدأ والخبر. إذن العلامة الإعرابية هي آخر حركة. إذن سارد، الحكواتي سارد، إذن هذا مرفوع وهذا مرفوع. ننتقل إلى استنتج. تبتدئ الجملة الإسمية باسم وتتكون من مبتدأ وخبر مرفوعين. إذن إذا كانت الجملة الفعلية تبتدئ بالفعل فالجملة الإسمية تبتدئ بالاسم، والجملة الفعلية تتكون من الفعل والفاعل. الإسمية تتكون من المبتدأ والخبر، والمبتدأ مرفوع والخبر مرفوع. يأتي الخبر بعد المبتدأ ليتم معنى الجملة. إذن كما تطرقنا إلى ذلك في التحليل أن الخبر يتم المعنى. أطبق. أكمل بمبتدأ أو خبر. دابا هنا ناقصنا الخبر وهنا ناقصنا المبتدأ. القفطان جميل، جميل. الموسم ماذا سنقول؟ إذن الموسم حافل. البنت بديعة. الرجل مضياف. إذن هذو كلهم مرفوعين. هنا عندنا هذا محيط خبر. إذن أعرب الجملة وفق النموذج. إذن عندنا المغرب مبتدأ مرفوع، جميل خبر مرفوع، كذلك الصحراء مبتدأ مرفوع ومغربية خبر مرفوع. إذن ننتقل إلى الصرف والتحويل. الاسم والجنس والعدد والمفرد والمثنى، الجمع والتذكير والتأنيث. أقرأ الفقرة ثم أحدد الأسماء الواردة فيها. إذن ما هي علامة الاسم؟ دائما نستحضر هذا السؤال. علامة الاسم التنوين والتعريف بال والجر وجمع. هذا جمع مؤنث سالم. الفرجة معرف بال، إذن من الأسماء. المنشطين معرف بال. حلقات جمع. أصناف اسم، منهم المرددون، القصائد، الأغنيات. الدف معرف بال. الرباب. إذن هذه كلها أسماء. الحكواتيون، المدن، أفاعي، أيدي، أعناق، إيقاع، مزمار، طبل. إذن هذه كلها أسماء استعمال، كذلك اسم. إذن هذه هي الأسماء التي توجد بهذه الفقرة. إذن ننتقل إلى الصفحة 22. أصنف الأسماء الواردة في النص وفق النموذج وأحدد نوعها. إذن هناك مجموعة من الكلمات استخرجناها من النص. مثلا عندنا حلقات فهي جمع، إذن مثناها حلقتان. المفرد حلقة فهي مؤنث، نقول هذه حلقة. منشطين، منشطان، مثنى منشطان. المفرد منشط، هذا منشط، إذن فهو مذكر. قصائد قصيدتان. قصيدة نقول هذه قصيدة، إذن هذه الكلمة مؤنثة. فرجة كلمة مؤنثة. فرجتان، فرجات. مزمار كلمة مذكرة، نقول هذا مزمار. مزماران، مزامير. إذن هذا كل ما يتعلق بهذا السؤال. هناك كلمات أخرى ولكن لا يسعنا الوقت لكي يعني نستخرجها كلها. أفكك. ساحتان. إذن هنا فاش كنبغيو نرجع واحد الكلمة مؤنثة مثنى كنزيدو ليها الألف والنون. إذن دل الألف والنون على اثنين. فاش كنبغيو نردوها جمع مذكر سالم كنزيدو لها الواو والنون. فاش كنزيدو نرجعوها مؤنث سالم كنزيدو لها الألف والتاء. إذن هذه علامة المؤنث السالم، هذه علامة المذكر السالم، وهذه علامة المثنى، كما هو الشأن في هذه الأسماء. مثلا إلا رجعنا غادي نشوفوا بأن هذه الكلمات اللي هي مثنى كلها كتسالب الألف والنون، واللي مؤنث سالم كتسالب الألف والتاء،
واللي مذكر سالم بالياء والنون ولا الواو والنون على حسب الجر والرفع. إذا هذا سنراه في السنوات القادمة. إذا نستنتج: يأتي الاسم مؤنثا أو مذكرا كما يأتي مفردا أو مثنى أو جمع. إذا هذا الألف والنون، هذا الألف والتاء، الواو والنون، الياء والنون. المفرد ما دل على واحد أو واحدة، والمثنى ما دل على اثنين أو اثنتين، الألف والنون والياء والنون. إذا هنا باش كيكون مرفوع كنقولوا ألف والنون الياء والنون. والجمع ما دل على أكثر من اثنين، الواو والنون والياء والنون. وبالنسبة للمذكر أو الألف والتاء بالنسبة للمؤنث. إذا هذه المؤنث وهذه بجوج ديال المذكر. إذا ننتقل إلى أطبق. أحول كل اسم إلى المثنى أو الجمع. إذا جزء، شنو نقولوا المثنى؟ جزءان. إذا نزيدوا لها الألف والنون، جزءان. الجمع غادي نقولوا أجزاء. هذا الجمع هو جمع تكسير. مجموعة، مجموعتان، ألف والنون. مجموعات، هنا غادي نزيدوا لها الألف والتاء. علاش؟ لأنه جمع مؤنث سالم. مسايف، مسايفان، مسايفات، مسايفون، عفوا مسايفون، الألف والواو والنون، لأن هذا مسايف مذكر. إذا غنقولوا مسايفون. قرد، قردان، قرود أو قردة كما قردة. إذا هذا جمع تكسير. ما كنزيد في الجمع المؤنث السالم والمذكر السالم ولا كنزيدوا الواو والنون والياء والنون. يجب الانتباه لهذه المسألة هذه. إذا ننتقل إلى السؤال الثاني: أملأ الفراغ بما يناسب. بلادي يرفرف عاليا، علم بلادي يرفرف عاليا. منقوشان بالحناء، منقوشان. الرجلان، الرجلان منقوشان بالحناء. عملة المغرب هي الدرهم. صوفيان. إذن الجلبابان، الجلبابان صوفيان. إذا ننتقل إلى التطبيقات. أقرأ الفقرة وأستخرج منها جملا اسمية. إذا أولا أقرأ: الطبخ المغربي علامة بارزة في فن المطعمة. إذا هنا الجملة الأولى هي الطبخ المغربي. إذا هذه جملة اسمية. في فن المطعمة عبر العالم أصناف الأكل متنوعة. إذا هنا أصناف الأكل متنوعة، أصناف متنوعة، هذا مضاف. الأطعمة لذيذة. إذا هذه جملة اسمية. مذاقها متميز. الأطباق صحية. تجد الطريق سالكا إلى المعدة. إذا هذه الجمل هي التي لوناها، هي جمل اسمية لأنها تبتدئ بالاسم. ثانيا أحدد ما يتحدث عنه النص من مظاهر الحضارة المغربية. إذا يتحدث عن الفن المغربي، الطبخ المغربي، الأطعمة اللذيذة. إذا نعم يتحدث عن الأطعمة اللذيذة. والطبخ المغربي، ولكن فن إذا الفن المغربي يعني هو فن الطبخ، يعني الطبخ المغربي في النهاية. يعني هذه هما العناصر اللي كيتحدث عليهم النص. إذا أضبط بالشكل التام الكلمات والجمل المسطر عليها. إذا علامة بارزة، علامة بارزة. إذا كذلك هذه الجملة فهي اسمية، علامة بارزة. نعم، ولكن سنرى لماذا في. إذن مذاقها متميز، ومذاقها مميز. والأطباق صحية. استخرج من النص 3 جمل اسمية وأدرجها في ترسيم. إذا غنخرجوا 3 ديال الجمل، غنحاولوا نخرجوا فقط اللي فيهم مبتدأ
وخبر. الطبخ المغربي، الطبخ المغربي. إذا المبتدأ مرفوع والخبر مرفوع. الأطعمة لذيذة، الأطعمة لذيذة. ثم الجملة الأطباق صحية، أطباق صحية. إذا هذا كل ما يتعلق بالنسبة لهذا السؤال الرابع. السؤال الخامس: أكمل الكلمات بالتاء المناسبة. زينت، إذا مادام هذا فعل فالتاء مبسوطة. المغربية جمع مؤنث سالم التاء مبسوطة. ليست فعل التاء مبسوطة. رسومات جمع التاء مبسوطة. بديعة، إذا هنا نقف عليها ها، إذا ها وقبلها فتح، إذا هذه الكلمة مؤنثة فالتاء مربوطة. العادات التاء مبسوطة لأنه جمع. المتوارثة، إذا نقف عليها ها، إذا التاء مربوطة. متنوعة يصح الوقوف عليها ها، إذا التاء مربوطة. إذا هذا كل ما يتعلق بهذه التطبيقات الكتابية والظواهر اللغوية من كتاب الواضح في اللغة العربية للسنة الرابعة ابتدائي، الوحدة الأولى، الأسبوع الثالث.